السلام عليكم، دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير واموركم تكون كلها مزيانه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال هذا النهار مغاير، غادي نشارك معكم هاد الحصاله هادي اللي ما سخيتش بها يا اختي. اليوم عاد كتاب وغادي نشاركها معكم، اللي كنت كنجمع فيها شحال هادي، والله ما بقيت عاقلة على التاريخ بالضبط، وما بقيتش عاقلة واش كنت درت فيها الورقة ديال التاريخ زعما فاش بديتها ولا ما درتش فيها الورقه. المهم نحلوها ونشوف. اللي كنت عاقلة عليه هو انني كنت ديك الساعات يلا زعما كنبداو الدراري كيقراو، صافي يلا بدات القرايه، يلا رجعنا من الصفر وبديتها. غير كان في الاول ما كنتش كنلوح فيها هكا بزاف، كنت كنلوح درهم على شحال، ولكن ما تحكروش درهم. دابا تبارك الله راه شحالت وصافي اختي. المهم غادي نحلوها معكم وغادي تشوفوها. شوف اختي، انا علاش بغيت نشاركها معكم؟ باش انني نحفزكم الا ما كنتوش كديروا هاد الحصاله باش ديروها. واليوم اختي غادي نحلها وغادي نشوف شحال فيها، حيت صافي محتاجاها نيت وغادي نقضي بها الامور ديالي في هاد العواشر هادو. هادشي اللي كاين اختي. والمهم نحلها معكم الا قدرت نحلها، ما عرفتش. بسم الله. ايوا اختي بسم الله، شوفوا تبارك الله، عرفتوا فرحت فرحت بهاد الدريمات هادو. بسم الله، اللهم بارك وزد في ذلك. بسم الله، يا ربي تبارك ليا فيهم. شفتوا اختي هانتوما تبارك الله ما شاء الله. بسم الله. مسكينه بقات فيا، ماشي مشكل. دابا ان شاء الله نجيب واحدة اخرى، خاصني نجيب واحدة اخرى. بسم الله. ها نتوما شفتوا مزيان، بانوا ليا شي وحدين بحال الا بداو كيتصداو. شو غادي لكم هذه المدة باش بديتها. شوفوا وليداتي شنو لاحوا. كنقلب على زعما نتلاح فيها الورقة ديال التاريخ، ولكن ما بانتش. غادي نحيد 10 درهمات هما الاولين. بسم الله، تبارك الله ما شاء الله. اللي بانوا لي هاد 10 درهمات زعما كاين ما كنتش كاع عارفه واش درت فيها هاد 10 درهمات كاملين زعما. ولكن كنت في واحد الوقت راه كنت قلتها لكم وشاركتها معكم، كنت في واحد ما عرفتش الشهر ولا شهرين تقريبا، كنت قلت لكم راه غنبقى نلف فيها 20 درهم كل سيمانه. وديك شحال كتقولوا غادي يكون في هذا الخير هذا تقريبا؟ كتبوا لي في les commentaires قبل ما نحسب انا. صافي رجعت معكم، حسبت الدراهم، دابا دزت 10 دراهمات. صافي اختي، انا من بعد ما حسبت رجعت معكم. تبارك الله ما شاء الله، الخير والبركة. والله ما توقعت زعما ما توقعت هذا المبلغ هذا، الحمد لله اللهم بارك. دابا غنحسب معاكم. عندي هنايا 100 200 300 400 500 600 600 درهم. هنايا في هاد الدراهم درت 50 50 650 700 750 800 800 درهم و50، يعني 850 درهم. هنايا كاينه غير 41 درهم. غادي نزيد ليها من هاد 10 دراهم اللي شاط ليا، ها هي. يعني لالا عندي 850 درهم، هنا 340 ريال، 348 ريال. تبارك الله ما شاء الله. ما ما توقعتش هذا المبلغ هذا، والله ما توقعته. كنت زعما قلت الا طارت زعما تقدر ديك 500 درهم، ولكن الحمد لله ربي طرح فيها البركه. ايوا دابا اختي هاد البركة هذه عندي ما نقضي بها في هاد العواشر هادو، فرحت بها. الا كنتي اختي ما كديريش الحصاله، ديري الحصاله، راه غادية تنفعك، غادية تنفعك. انت غاديريها وتوكلي على الله، ماشي ضروري تحطي فيها 100 درهم، 200 درهم، 300 درهم، ما تسنيش تيكون عندك المبلغ كبير. الا كنتي كتسناي باش يكون عندك المبلغ كبير عاد تجمعي، ما غتجمعي والو، غير فحال هكا وخليها على مده انت بس باش صدعاتك. الا ما كنتيش زعما صافي احتاجيتيها ولا هذا، ما تحليهاش، خليها على مده. مثلا انا ما عقلتش بالضبط، راه مده هادي وخليتها تبارك الله، بديت كنجمع فيها هكا دريهمات، درهم، 2 دراهم، درهم، 2 دراهم، وتبارك الله هي عطاتني هاد الخير، هاد 850 درهم. شكون عطاها ليا؟ ما عطاها لك اختي حد. ايوا هادشي اللي كاين اختي في هاد الفيديو، كنتمنى نكون حفزتكم شي شوية باش نتوما ديروا الصنيدقه الا ما كنتوش كديروها. هذا هو الهدف، وبسلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله، bye bye.